في حدا هرب من التحدي فجهزنا له تحدي هيك backup تحدي. صراحة بدي اقول لك نفس الكلام. لا لانه ما كان من الاساس المفروض تسالوه انتم وهو إيه؟ يفوق انت تغني. إيه؟ لا ما المفروض، هي ثاني غلطه وبنرد بنعيد وبنرد، صرلنا ساعتين بهاللقاء، صح ولا لا؟ لا مزبوط مزبوط والله معك حق، صرلنا ساعتين هيك. يصيروا ثلاثة؟ لا بدنا يصيروا ثلاثة لحالكم. ايه ورونا بعض. لا خلص. بس احذري شو اذا مو عاجبك عادي في بالمونتاج بنقصه. معقولة تزعلينا؟ يلا قعدي دندونه. لك يقبرني الممثل انا. ليكي يلا شو class والله ما حدا يعملها فيني. عم تمزحوا. هي مشهد يلا. لا انا اكلت. لا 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 عليها انا وياها. guys كلكم اكلتوا المقلب. لك هو فقسها للقصة. عليه مزبوط. لا عم تمزحي. انا عرفت لك. انا عم بقول كيف بدي راضية. بس لحظة شوي، في شابو، في شابو ما شاء الله حواليك. حلوة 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 كثير و surprise هي. خلينا بقى. طب وهلا فاجأتكم؟ لا وصلنا ساعتين، ما وصلنا ساعتين. برافو. خلص خلص ما بقى بدي اسالك. هي متفقين عليها انا وياها، فينا نساوي فيهم مقلب، بس شاطرين يسالونا نحن بدنا نسالهم. على فكرة الكل هون بيعرفوا الا انتم. انا صدقت صراحة، انا فكرت زعلت، عملت هيك قلت لي بدي راضي دانا انا. لا يا روحي ما بزعل، لا ما صار شيء. دندونه الجميلة الممثلة الهيك اللي وقعت قلبنا يعني المهضومه. لا انا قمت وقفت اسمع وقلت لكم يروح ما حدا وقفني. انا فورا براضي. الدبلوماسية انا براضي بنص على المونتاج.